السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ. مرحبا بكم في درس جديد من دروس الأولى إعدادي خيار فرنسية. درسنا لهذا اليوم هو مونتاج اون سيري et مونتاج اون ديريفاسيون، أي تركيب على التوازي والتركيب على التوالي. بعدما شفنا في الدروس اللي فاتوا ديال الكهرباء، شفنا ما هي الدارة الكهربائية وكيف نقوم بتكوين دارة كهربائية بسيطة. دابا غنشوفو كيفاش يمكن في هاد الدارة يكون عندنا تركيب على التوالي، كيفاش يكون تركيب على التوازي، واشنا هو التركيب على التوالي واشنا هو التركيب على التوازي. Bon, on commence par le premier axe, c'est le montage électrique en série. Pour comprendre le montage électrique en série, on va faire une petite manipulation. Voilà l'expérience numéro 1. On réalise un circuit électrique formé d'une seule boucle constitué par un générateur, par exemple pile plate. générateur قلنا هو مولد، بيل بلات هو داك المولد اللي تيكون مستطيل، اللي يكون عنده واحد جوج ديال لي بول، واحد طويل واحد قصير، شفناه في لي كور في ليسون بريسيدونت. et une lampe L1 et un interrupteur, et on le note l'éclat de lampe. D'accord, voilà الشيما هي هادي. عندنا لا لامب، عندنا جينيراتور، عندنا انتربتور، لي فيل دو كونيكسيون. فوالا ريبريزونطاسيون ديالها هي هادي. فوالا الجينيراتور بلوس موان، عندنا الانتربتور، لا لامب صفر يعني شاعلة. D'accord, l'expérience numéro 2. Dans le circuit précédent, on insère une lampe L2. يعني في هاد السيركوي هذا غادي نزيدو واحد المصباح اخر، غنزيدو لا دوزيام لامب L2. داكوغ، حنا زدنا هنايا هي لا دوزيام لامب L2 في الشيما، نزيدوها حنا هنايا. داكوغ، نورمالمون خصو يكونوا بصفر، ما لونتهمش انا، باردون. يكونوا بصفر علاش؟ حيت السيركوي فيرمي. باش كيكون عندنا السيركوي فيرمي يعني واحد الدارة كهربائية مغلقة، المصباح كيكون شاعل. داكوغ، voilà l'observation. Les deux lampes branchées l'une à la suite de l'autre، وحدة تابعة الأخرى. هاي وحدة تابعة الأخرى لاصقة فيها، نفس الخيط اللي لاصق في هادي لاصق في هادي. شوف، الوغ هذا هو اللي كنسميوه اون سيري، هذا تابع الآخر، l'une à la suite de l'autre. D'accord. Les deux lampes branchées l'une à la suite de l'autre brillent facilement que la lampe montée seule dans le montage précédent. يعني كيما شعلات الاخرى، كيما شعلات لا لامب باش كانت غير بوحدها، درنا لو دوزيام لامب حتى شعلات فاسيلمون، كاين حتى شي مشكل. داكوغ. Alors la conclusion de ce paragraphe, de cette paragraphe, c'est dans un circuit électrique en série, les dipôles électriques, lampes, moteurs, ainsi de suite, sont branchés les uns à la suite des autres en formant une seule boucle. والبوكل هي هادي، يعني هادي كلها بوكل وحده. بوكل كاين غير بوكل وحده. باش كيكون عندي دو بوكل غنشوفو شنو غنقولو. باش كتكون عندي غير بوكل وحده، هادوك لي كومبوزونط كي ابارتيان او ميم بوكل كيتسموا هادوك لي كومبوزونط كيكونوا مركبين على التوالي، سيدير اون سيري، مونتاج اون سيري. داكوغ. Alors remarque, on a quelques remarques ici. Si un des pôles d'un circuit en série tombe en panne, les autres ne fonctionnent plus. دابا هو المشكل ديال اون سيري، هي باش كيخسر واحد من لي كومبوزونط ما كيخدمش الشيء الاخر كامل اللي اون سيري معاه. فهمتوا؟ قالك هنا سي ان دي بول دان سيركوي اون سيري طومب اون بان، يعني شي واحد من ثنائيات القطب من هذاك التركيب على التوالي يعني تعطل، يعني اصبح عاطلا. يعني تعطل ماشي تعطل من المعنى اللي الدارجه، ولكن اصبح عاطلا يعني ولا اون بان، طومب اون بان. لي زوتر نو فونكسيون بلو، الاخرين ما كيخدموش. كيما شفتوا هنايا هو لو كورون، واحد البوكل، عندنا بوكل واحد هنا، وعندنا هاد لا لامب تخوا لامب. هاد الوسطانيه هادي مهرسه، الوغ بما انها مهرسه ما خداماش، لي طومبي اون بان، الوغ ما كوم ريزولتا ما غاديش يشعلوا ليا لي زوتر لامب. داكوغ، هذا هو لانكونفينيون، يعني هذا هو الحاجه الخايبه في لو مونتاج اون سيري. Deuxième remarque, si on permute les positions des dipôles, aucune influence sur leur fonctionnement. Yani, si on
بيرموت يعني لي بوزيسيون، يعني الا قلبت لي بوزيسيون كانت هاد لا لامب هنا جبتها هنا وهادي جبتها هنا، ما كيغير حتى شي حاجه. المساله هادي ما كتغير حتى شي حاجه في السيركوي ديالك، كيبقى نفسه. داكوغ، يعني البيرميتاسيون ديال لي بوزيسيون n'influence pas sur le fonctionnement ديالنا. D'accord. Bon, on passe d'abord au deuxième axe, c'est le montage électrique en dérivation. تنقولوا en dérivation وبعض المرات كنلقاو في des exercices ولا des autres cours كنلقاو parallèle. Montage électrique en dérivation, la montage électrique parallèle يعني كتعني على التوازي. Voilà, de même chose, on va faire une petite manipulation. واحد تجربة صغيرة. Réalisons le circuit simple formé d'une seule boucle. بحال la première manipulation. Ensuite, on branche la lampe L2. دابا هذاك le circuit simple اللي درنا في المانيبيلاسيون الثانية غادي نبرونشيو عليه la deuxième lampe L2 aux bornes de la lampe L1. On a donc réalisé un montage en dérivation ou en parallèle. يعني هنايا غيكون عندي بحال شدينا ديك لا لامب الاولى اللي شفتو، هذا بوكل الاول، او غادي يزمن هنا الكورون جا دخل من هنا خرج من هنا، ايوا هذا بوكل اللي هو هاد التحتاني، هذا بوكل. وهنا كاين بوكل، اين فوا كيبانو ليا كاين كتر من بوكل واحد كنعرف ان راه يقدر المونتاج ماشي اون سيري، مرة غيكون المونتاج ولا السيركوي اون ديريفاسيون. داكوغ، يكون دار على التوازي ماشي على التوالي، حيت ماشي واحد مورا الاخر، كاين واحد ورا الاخر. ها كيما شفتو هنا، هذا في بوكل وهذا في بوكل. داكوغ سي كلير. دابا لو كورون الكتريك اللي داز من هنا كيوصل لواحد النقطه وكيتقسم، ماشي بحال الحاله الاولى ما كيتقسمش ليا الكورون الكتريك، التيار الكهربائي ديالي ما كيتقسمش في الحاله ديال التركيب على التوالي، ولكن في التوازي كوصل هنايا بحال نشبع معايا هنايا، ها هو البلوس خارج منه كورون، جا هنا شيبقى غيتقسم، ماشي بالضرورة غيتقسم على النص، ولكن غادي يدوز واحد لابارتي هنا واحد لوطخ بارتي غتمشي نيشان، من بعد غيدوز هنا غادي وغيتلاقاو لي فهاد البوان ويرجعو كاملين يدخلو في المواه. داكوغ، يعني اون فوا كتشوف ان لو كورون باش تعقل عليها وما تبقاش تلف، في الامتحان عطاك بلوزيور سيركوي وقالك فين هما لي اون سيري وفين هما لي اون ديريفاسيون، كتبع غير التيار الكهربائي، كتشوف التيار الكهربائي يبانلك في شي نقطة تقسم، ما كتعاودش تفكر عاوتاني، صافي هذاك راه اون باراليل ولا اون ديريفاسيون. ما بانش ديك الكورون الكتريك تقسم كاع في شي نقطه، بقى غادي حتى ترجع من البلوس، غادي حتى ترجع للمواه، تماك راه كتقول عندي السيركوي اون série. D'accord? C'est simple. Voilà l'observation. On observe que le montage est formé par deux boucles. هادشي اللي قلنا قبيله، عندنا deux boucles. اول بوكل le premier boucle، عندنا le deuxième boucle. بوكل بحال شي حاجه بحال شي سيكل، مفهوم؟ بحال السيكل اللي شفنا، هذاك السيكل دو اللي شفنا في شابيتر 1 ديال اول درس قرينا، شفنا لو سيكل دو انه بحال واحد الدوره، مفهوم؟ واحد الدوره كتبدا من واحد النقطه وكترجع ليها، هذاك هو لو بوكل. alors عندنا بروميير بوكل لو دوزيام بوكل. قالك on observe que le montage est formé par deux boucles. عندنا بوكل نيميرو 1 اش فيه بيل بلس فيل، لي فيل بلس لا لامب 2. شوفوا كاين عندنا بيل، ها البيل ديالي، وعندنا لي فيل وعندنا لا لامب. deuxième boucle contient la pile, fil plus la lampe numéro 2. Pardon. Voilà, عندنا ثاني البيل، لي فيل et la lampe. هذا بوكل وهذا كامل بوكل. بيل خيوطة، جينيراتور خيوطة البولة، جينيراتور خيوطة البولة. داكوغ، ها البوكل الاول ها البوكل الثاني، وهنا كاين الكورون كيتقسم اوتوماتيكمون باش يكون عندي اكثر من بوكل، راه السيركوي اون ديريفاسيون، باش كيتقسم ليا اوسي الكورون، باش كيتقسم ليا التيار الكهربائي. التيار الكهربائي كيتقسم، ما كيبقاش من واحد النقطه كيتقسم ليا، تما كنعرف عندي سيركوي اون ديريفاسيون يعني اون باراليل. deuxième observation, si on divise une lampe, l'autre lampe reste allumée. divise pardon. إلا ديفيسينا وحدة، إلا حيدنا اون لامب، حيدت هادي باغ اكزومبل، حيدتها أخرى تبقى خدامة، ماشي بحال المشكل اللي كان وقع لينا في اون سيري، يعني بحال خسرات هادي الأخرى غتبقى خدامة واخا تكون خاسرة هادي. علاش؟ حيت لو كورون كيوصل ليها غيدوز من هنا ويدوز ويرجع،
مفهوم ماشي بحال قبيله في سيركوي اون سيري ما خسرات بولا وحده كلشي خسر مبقاش خدام ماشي اون فيت خسر ماشي ولكن مبقاوش خدامين ماشي بحال هاد لوكا هادي لوطخ لومب غيست الومي يعني ما كتطفاش كتبقى شاعله واخا الاخرى لي ديفيسي يعني حيدناها من بلاصتها. Conclusion, dans un montage en dérivation, les dipôles sont branchés les uns aux bornes des autres. يعني في الديريفاسيون لي ديبول كيتبرونشاو مع لي بول ديال لي زوتر مع لي بول ديال les autres dipôles. Deuxième conclusion, si l'un des dipôles tombe en panne, les autres continuent à fonctionner. Partie de la conclusion تكلمنا عليها دابا انه واخا وحده كتخسر لي زوتر كيبقاو خدامين بخير ما توقع عليهم حتى شي حاجه. Troisième conclusion, les dipôles fonctionnent indépendamment l'un de l'autre. هذه عندها واحد العلاقه بهذه اللي قبل ان لي ديبول هذوك ثنائيه القطب كيخدموا مستقلين على الاخرين كل وحده كتخدم بوحدها مستقله على الاخرى يعني خسرات الاخرى ولا خدامه ماشي سوقها فيها هي تبقى خدامه ولا ما تبقاش خدامه ما تيهمهاش هي المهم هي دايز ليها الكورون الكتريك خدامه مع راساتها ما توقعش في الاخرين يعني كتكون انديبوندونت يعني كتكون مستقله على لي زوتر ماشي بحال في الحاله الاولى باش اللي شفنا ديال مونتاج اون سيري اون فوا كتخسر وحده كيتاثروا الاخرين يعني ما كيوصلش لهم الكورون ولا حتى هما ما كيخدموش داكوغ بون جيسبر تكونوا فهمتوا لو كور هذا فوالا بقى واحد اون بيتيت رومارك ايسي dans la maison les appareils sont montés en parallèle علاش حيت الا خسرتنا وحده كيبقاو الاخرين خدامين. Deuxième remarque, on peut monter des interrupteurs dans différentes branches du montage en dérivation pour commander le fonctionnement de chaque dipôle. هذه حاجه باينه الا مشيتي غير لداركم دابا كل بيت كتدخل ليه كتلقى عندي واحد قطيع التيار كتورك عليه كتشعل لك البوله الا خسرات واحد البوله في واحد البيت راه ما كيخسروش لكم الاخرين اللي في البيوت الاخرين علاش حيت لو مونتاج عندنا تركيب على التوازي في الدار ما عندناش على التوالي وداك هو لافونتاج اللي كاين داكوغ هذاك هو الحاجه المزيانه. Le fonctionnement, troisième remarque, le fonctionnement des dipôles ne dépend pas de leur nombre. يعني الخدمه ديال لي ديبول ما كتاثرش ما كتعلقش بالعدد ديالهم واش كثار ولا قلال فهم. Bon, c'est la fin de notre leçon. Merci pour votre attention. S'il y a des questions, n'hésitez pas de poser ou bien de laisser dans les commentaires au-dessous de cette vidéo. Merci pour votre attention et au revoir.